الله اودي، الله اودي، مرحبا بك. نتمناو غير هاد الفرحة هادي تبقى في حتى الاخر. مرحبا بك السكينة. امين. شمن مدينة؟ واخا بقات فيا هاد البنت صراحة. ايوا على الله بعدا ما تبقايش فينا. والله الا راه كنتبع live ديالك بحال هيدا في الاخر في تيك توك وكنجرب نصوني. ايوا ماشي مشكل، مرحبا بك. منين انت يا سكينة؟ المهم انا الاصل ديالي من صفرو. من صفرو. وكاينه في اكادير. وعايشة في اكادير. شحال في عمرك يا سكينة؟ 24. 24 سنة. لمن بغيتي ديري هاد ال test؟ انا بغيت نديرو لواحد الدري سميتو محمد. منين؟ من اكادير؟ لا هو من تازا. من تازا. وحاليا كاين في كازا. حاليا كاين في كازا وعندهم دارهم في كازا. OK. شحال في العمر ديالو؟ العمر ديالو شحال؟ العمر ديالو هو 29. 29 سنة. شحال انت ومحمد مع بعضياتكم؟ قول دابا تقريبا بحال هاد البنت شي 15 يوم، ولكن العشرة ديال شي 9 شهور كنا اصدقاء، ودابا 15 يوم حنا مع بعضياتنا. هكذاك. وكيفاش اعترف ليك ولا اعترفتي ليه ولا؟ هو قال لي صراحة انا باغيك نتزوج وكذا مورا رمضان غنجي لداركم، وعطيته هضر مع ماما وداك الشيء وصافي. ما عرفت الصراحة واش بصح غير انا اللي مشيت ولا كيكذب عليا. قال لك مورا رمضان غيجي؟ قال لي مورا رمضان غيجي. واو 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 واو. واخا اري نمرتو. 0 ايه اها ايه OK. هاو تسد عليهم ال live. OK. يلا جاوب محمد، جاوب جاوب. الو. هو جاوب يا رسول. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا وسهلا سي محمد، مساء الخير. مساء النور. الله يطول لنا عمرك. كي هذا الراجل لاباس عليك؟ بخير والله الا بخير اخويا. مبروك مبروك عواشركم، رمضان كريم. علينا وعليك حبيبي. الله يدخل عليك هذا الشهر بالصحة والسلامة وبشي حجة للوالدين إن شاء الله. اللهم آمين. وأنت كذلك. ياك نهار كبير هذا، نهار كبير هذا. كي داير مع الصيام والقيام كلشي غادي مزيان؟ راك عارف راه ربنا. الحمد لله. ياك ما مشغول بعدا؟ لا لا ما مشغول ما والو. ايوا مزيان. هاد الصوت اللي كتسمع دابا فايت لك سامع ولا لا؟ والله اخويا ما الصوت ما غريبش عليا وما عارفوش. واخا كتصنت للراديو محمد؟ عندك مع البرامج اللي كيدوزو في الراديو ولا لا؟ برامج اللي كيدوزو في الراديو. جميل جدا. donc نقدم لك راسي، معك مصطفى المهراز مقدم برنامج خطوة قبل الزواج. انت حاليا معنا على المباشر في الراديو على اثير يونا والموجه 96.04. هذا البرنامج اللي ذكرت لك دابا فايت لك سامعو، فايت مصنت ليه ولا لا؟ كنسمع ليه، كنسمع ليه مرة. ايوا مزيان. انت حاليا راك معنا على المباشر في الراديو على اثير يونا والموجه 96.04. محمد من تازة، عايش في مدينة الدار البيضاء، السن ديالك 29 سنة. هاد المعلومات صحيحه؟ تحياتي ليك وتحية ناس تازة عزاز وغالي، لا ما تخلع ما والو، اتصلنا بك على الخير. محمد جانا اتصال من عند واحد البنت، OK، من مدينة الدار البيضاء، هي اللي عطاتنا الرقم وهاد المعلومات باش نتصلوا بك. للاشارة راه كتسمع فيك دابا، قالت لنا بلي انت وياها كتجمعكم علاقة حب، وبغات دير لك واحد الاهداء، وفي نفس الوقت عندها شي هضره زوينة في حقك بغات تبوح لك بها من خلال البرنامج ديالنا. السي محمد انا غندوز لك هاد الكازاويه، راه كتسمع فيك من الساعة تهضر معاها. دوز لي دوز لي، انا راه توحشت صوت البنات. بلا توحشتي صوت البنات كاع. الله يخليها لك والله يخليك ليها، قول امين. امين اسيري امين. الله donc كنظن راك عرفتيها شكون. عارف شكون هي الجنيه الحمراء. شنو الاسم ديالها وما تذكرش الكنية للتاكيد فقط؟ الاسم ديالها؟ غير للتاكيد. شنو الاسم؟ شنو قلتي لي؟ قلت لك شنو هو الاسم ديالها بدون ذكر النسب. والله خصني نذكر النسب احسن من الاسم. ايوا قول ماشي مشكل. تفضل. غير بما انه على المباشر داكشي باش كنفضلوا غير الاسم الاول يكفي. شنو سميتها؟ البيضاء قلتي لي. من الدار البيضاء، نعم. تكون سميتها نرجس. نرجس، واش سميها نرجس باش نقلب؟ لا ما عنديش نرجس انا، ماشي نرجس. لا عطينا الاسم غير باش نتاكدوا باش ندوزها لك. الو كتسمعني؟ oui كنسمعك، شنو هو الاسم؟ تفضل. oui كنسمعك تفضل السي محمد. الو كنسمعك. الو صاحبي ما كنسمعكش انا. لا راه من عندك، راه قصتي التليفون ولا الصوت ناقص عندك، حنا كنسمعوك مزيان. الو تفضل. الو oui السي محمد كنسمعوك. الو الو السي محمد. الو عصبني غنقطع ونصوني عليه. اختي العزيزة خويا هذا راه مخزني وانا راه دوك الشهور. وحنا مالنا سكتي دابا. هذا والله الا عنده بعدا، هذا خلاط بعدا، الا غير سكتي. Oui سي محمد دابا كتسمع؟ اخويا تفضل. مشيتي لشي بلاصة ما فيهاش ال réseau واقيلا. دابا كتسمعني؟ دابا كنسمعك مزيان، انت كتسمعنا مزيان؟ اخويا حبيبي يلا تفضل. Donc شنو هو الاسم ديال البنت اللي متوقعه متصلة بينا من مدينة الدار البيضاء باش ندوزوها لك؟ بنت كازا. بنت كازا. عقتيني في هاد القضية. الله يخليكم بعضياتكم، بغا ملي ديروا شي عراسيه عرضوا علينا ان شاء الله. ضروري يا حبيبي. الله يسر الله يسر. Donc شنو هو الاسم ديالها؟ واش هي كتكون في كازا؟ في كازا، في كازا. كازا mais تقدر تكون ساكنة في كازا ولكن ماشي الاصل ديالها. المهم حنا قالت لنا بلي هي عايشه في مدينة الدار البيضاء. عايشه في الدار البيضاء. اييه. كاينه بصح سميتها سكينة. سكينة، خليك معايا نشوف. لا البنت اللي اتصلت بينا ما سميتهاش سكينة. ماشي. انت دابا قلتي نرجس في الاول وعرفت غير قلتيها هكاك، وقلتي سكينة عرفت قلتيها هكاك. شوف راه كنت تعرف دابا الموقف اللي انا فيه كون عذرتيني وقلتيها من قبيلة، حيت عندنا بزاف المكالمات كيتسناو. شنو السمية ديال البنت اللي كتجمعك انت وياها علاقة حب في مدينة الدار البيضاء؟ وخليني ندوزها لك، راه كتسنى باش تهضر معاك، عندها شي هضره زوينة في حقك، وصراحة راك محظوظ انها كتشوفك بهذه الطريقة هذه. والله يخليها ليا. الله يخليها ليك والله يخليك ليا احسن انت كذلك، راك ولد الناس، راه شكراتك لينا صراحة. الله يحفظك. الله ينورك. Donc شنو الاسم ديالها؟ واش حبيبي؟ تفضل. راه شوية وانا معاك. هاني بخير. بخير اخويا والله. تفضل. الو شكون متوقع متصلة بينا على قبلك، وبالاحرى شكون هي هاد البنت اللي سارق ليها محمد القلب ديالها؟ حرجتيني يا خويا بالسؤال. ياك بعدا كاينه دوك الاسامي في الاول غير قلتيهم هكاك، انا حسيت بك. كاينه اخويا الصراحة كاينه. Donc شنو سميتها؟ هاجر. هاجر، خليك معايا نشوف. فعلا هاجر اللي متصلة بينا السي محمد، وقولها من الاول صاحبي شحفتيني، شربت في هذه المكالمة جوج كيسان ديال الماء. كنطابي الاسم باش نشوف الاسم اللي غيطلع ليا. يلا خليك معايا انا غندوز لك هاجر. غير هو شوف بالله عليك السي محمد، الطريقة اللي كتهضر عليك بها هاد هاجر هادي ديال انها كتشوف فيك الاب ديالها والاخ ديالها قبل انك شريك ديال حياتها. تهلا فيها. يلا ندوزها لك هاجر. سكينة عطاك، ها هي معاك، ها هي معاك، هضري معاها راه كيسمعك. الو اخويا مع هاجر، لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. هادي هي باغي المعقول، معرفك على ماما وكتقول لي لا انا ولد الناس كذا. دابا كاينه هاجر نرجس كيديروا ولاد الناس. شوف انا ماشي كنت اسمع دابا اسمع، انا اللي كنخلط ولا انا اللي كندير ولا انا شديت معاك ودابا ما كتبقاش بنات الناس. واش قلت سكينة ولا ما قلتهاش؟ شوف ما قلتيش سكينة، قلتي اولا نرجس ومن بعد الدري قال لك بحال هيدا وانت تقول له قلتي له الاخر، قلتي له هاجر، قلت حسيت ديالها. لا قلت له سكينة والله الا قلتها. شوف بلا ما تقوليش لي النمرة ديالي غنعرف ديال دابا قسما بالله حدا امي بلوكو وانا وياك تغدينا والله العظيم ما غاديش نسمح لك. قلتها لك البارح والله ما غنسمح لك. علاش ما تسمحيليش؟ شنو درت لك؟ على هاد الخيانة ديالك قسما بالله ما غنسمح لك. يلا. وراه قلتي واش كتسكن في كازا، قلتي لي كتسكن في كازا. شو بغيتي تقولي كتسكن حدا داركم؟ قول لي انت اصلا عندك بزاف، عندك في المدن مشتين داكشي باش كتساوي على كازا. ما كنسمعكش. انت عندك كل مدينة كدير فيها وحده، داكشي علاش بقيت عاقل على سكينة. هذاك الشيء علاش قلت لي انا واش ساكنة في كازا. قول لي علاش كتسول اصلا واش كاينه في كازا ولا مراكش؟ قول السمية direct. شوف كون كنتي بصح كتبغيني وولد الناس وداكشي غتقول سميتي، ما غاديش تقول نرجس ولا هاجر. انت خلاص ما تبغوش بنات الناس. والله ما غنسمح لك. انا قلت ما عمرك. عرفتي سي محمد خويا كنشكرك بزاف، وحق الله عمري في حياتي ما كانت عندي هذا الجرأة نضرب شي واحد حيت ما كان عندي حتى شي واحد، ولكن هذا ما كيصدقش فعلا، كنت كنعتبرو كلشي في حياتي. لا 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 شوف دابا انت كذبتي علينا، كذبتي في كازا، كذبتي على السيد. والله الا سمح لك، وانا قسما بالله ما تصدقش بيا محمد ولا شي حد. دابا غنعرف لك قسما بالله العلي العظيم ما غنسمح لك، الله ياخذ فيك الحق. شوف هذيك العواشر كيبغيني يبين لي الحقيقة ديالك، وانا مرضية عمري ما خليت شي طريق خايب وربي يبين لي الحقيقة ديالك فيك قسما بالله. الله ياخذ فيك الحق. العواشر هذه ما تعيش فينا. لا الله ياخذ فيك الحق، كيما كتحكوا على بنات الناس الله ياخذ فيك الحق ديال بصح. ايوا قولي اللي بغيتي. من اليوم قول لي لا باقي لقيتي هذا الصوت ولا سمعتي، قول لي لا باقي moustache ما تسقسيش راجل. moustache عنده moustache. ما تسقش راجل. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول، انت كتمشي للجامع وكتقول لا راه انا شفت طريق، راه اقصد واحد عرفت في حياتي هو انتينا، وقسما بالله كنا ما درتش فيك النية ديالي. الو شنو بغيتي؟ اختي طوني عليا في نمرتي، طوني عليا في نمرتي. قول لي ممنوع، قول لي من اليوم ما عمرك تسمع صوتي bloque. قسما بالله العظيم الا لا كنت دابا غنهرسو عمرك ما غتشوف هاد الوجه هذا. طوني لك انا، طوني لك ما يرضيني ما غتسمع صوتي، دابا غنهرس ديال الله قسما بالله. شوف داك اللي كتقول الناس واش بغيت. انا قلت ليه تاكد من المدينة، راه حيت قلت له انا راه واش في كازا ياك، قال لي كازا حاجة كتفرش شوية. عجبك قال لي انا كنكون شي قسما بالله ما صدقتي وما غاديش نسمح لك. عرفتي والله ما كنت ناوية نجربك، انا كنتبع الدري هذا والله حتى غنجربو. ودابا بقات عندك نرجس وهاجر، علاش نتوما خلاصين؟ علاش كتلعبوا في قلوب الناس؟ ما فهمتش انا. ونهيلة وفاتي وكتعاهدني يا غدار، غدار كتمشي غدار، كتعاهدني البارح كتعاهدني. باش عهدك البارح؟ كيقول لك خويا قسما بالله ما كاينه شي وحده وغادي غير انت اللي كاينه، والمورا رمضان غنمشي لداركم. أو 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 لا حول ولا قوة إلا بالله الله ياخذ فيك الحق يا ربي، شربك من هادشي اللي أنا دابا عرفتوني كنترعب. لا حول ولا قوة إلا بالله العواشر هادي. شوف أنا راه هادشي اللي قالت لي بغات تقول لك شي هضرة زوينة. بلوكيتي ولا مازال؟ قسما بالله دابا أنا غادي بلوكي وأنا نفرقك خدامة. سكينة شنو هي آخر كلمة بغيتي تقولي ليه؟ الله ياخذ فيه الحق وعنده خواتاتو، وربي غادي هادشي كامل اللي انا كنقول دابا حيت انا مرضية، ربي بين لي الحقيقة ديالي. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. والله ما للأسف كنسمعوا هذا الكلام هذا الجارح صراحة، بما أنها في الأول قالت ولد الناس وانا فرحانة به وكنبغيه وغادي نعيشو، قالت لك غير يبقى يدخل الدار غيلقى كلشي في الغوز والورد والفرحه. ما فهمتش انا كيفاش زعما دار هذا الشيء وانا غنضحي على قبلو. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. محمد بحال هاد بنات الناس ما خصهمش يخسرهم الواحد. سمعتي يا سي محمد؟ بحال هاد الجوهرة هادي ما خصكش تخسرها. خويا اللي كتبات عليك قالت لك كتسكن في كازا، داكشي علاش سولتك. ايوا راه دابا هي هادشي اللي قالت لي، واقيلا قالتها حيت شاكه بلي راه كتهضر مع شي وحده في كازا، هادشي علاش. حيت انا سولتك قلت لك واش تصاحب في كازا كتقول لي كتسكن في ها كذبات، ولكن دابا راه الكذبة ديالها نفعات عاوتاني في حوايج اخرين، عرفات ان راه عندك في كازا نرجس وهاجر، فهمتي؟ انا شوف، انا نقول لك اخويا الحقيقة اللي كاينه. قول. والله شفت اللي قلت لي، قلت معاهم قسما بالله. ماشي زعما انني خايف ولا انني باش نخسرها، حيت انا سولتك نقول لك خويا واش كنت كازا، كتقول لي كنت كازا. لا حول ولا قوة إلا بالله. بغيتي تزيدي تقول لي شي حاجة أخيرة قبل ما تبلوكيها سكينة؟ لا صافي خويا قطع عليه، قسما بالله، قسما بالله ما غنسمحش لك حتى لعند الله. محمد أخويا ليك الله يعوضك، مع السلامة. الله يبارك فيك، مرحبا، تحياتي. شنو تبغي تنصح المغاربة اللي كيسمعوك دابا على الخيانة مثلا؟ شنو تبغي تنصح السي محمد المغاربة اللي كيسمعوك دابا من الناحية ديال الخيانة؟ اول حاجة اخويا العزيز، هاد السيدة هادي لا، من ناحية الخيانة نسى هاد السيدة دابا، بحال بغيتي تنصح الشباب على الخيانة. نقول لك واحد الهضرة باش ما تقولش انه هاد السيدة راه ضارباني وياها شي 9 سنين ولا ضاربين انت وياها 9 شهور. كاملة شي سيمانه هادي باش هضرت معاها. هي 9 شهور وانتم كتعرفوا 15 يوم باش لا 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 اخويا ماشي 15 يوم، لا. وشنو؟ كاملة شي اخويا دابا نعطيك l'exact اخويا. قول. في maximum شي 4 ايام دابا ولا 5 ايام. ياك. OK. واش فهمتيني؟ فهمتك. ماشي انه تقول لي راه خيانة انني راه ضارب انا وياها عامين ولا 3 سنين ولا 4 سنين. donc هانيه ماشي مشكل الا كانت، يعني انا كنسكن في كازا وهي كتسكن في اكادير. OK. باش تنصح الشباب على الخيانة، تنصحهم يخونوا؟ والله ما سمعتكش قلت اخويا. الا نصح الشباب على الخيانة كيفاش يتجاهلوها، يتفاداوها. نصح الشباب اللي كيسمعوك دابا كيفاش يتفاداو وما يطيحوش في الفخ ديال الخيانة. والله ما كتسمع اخويا، راه كتقطع واش من عندي. صافي، مع السلامة سي محمد، تهلا. مرحبا. مابقاش كيسمع، اش ندير؟ سكينة لاباس؟ والله اخويا اش غنقول لك، قسما بالله العظيم هذا الشيء هذا كيضر في الخاطر. عرفتي كيفاش كيهضر؟ قال الله قال الرسول. والله يا خويا ما تحسش كاع بذرة الخيانة من جهتها. وإلا بغيتي تنصحي انت الشباب والشابات اللي كيسمعوك دابا؟ انا قسما بالله شوفوا سير بحالك. انا ما غنشوف قسما بالله اي بنت ما تثق حتى شي واحد، وهذيك الهضرة ديال اوهام خصوصا هادشي ديال المخزن وهادو ما فيهم الثقة. لا شوفي راه live هذا، تحية للمخزن ديما عسكر. تحية للمخزن ولا تحية للبوليس، ولكن اخويا قسما بالله العلي العظيم ما كايناش الثقة، والله ما كاينه الثقة. والله هادشي هذا كيضرب في الخاطر، ما تثقوش قسما بالله الثقة ما كايناش. عرفتي دوك البنات اخويا اللي كيطلعوا بحال هكا، انا كتبعك اللي كدير 3 2 هادو هما اللي صالحين، اما حنا بنات الناس والله حتى كتجي فينا الدقة. مشكلة هذه دابا، حتى واحد ما لقاه كيبغاها. اللي كيخون كيلقى بنت الناس، اللي كتكون كتخون كطيح في ولد الناس، اللي كيكون معقول كيطيح في خائن. هادشي بالمقلوب. والله العظيم. ودابا غتولي انت من هنا لقدام غتولي خلاطه. لا خويا انا ما عمري في حياتي باقي ما نضرب شي حاجة سميتها الحب، قسما بالله. غير كتقولي. شوفي انت يلاه عندك 24. والله ما غنثيق اخويا، والله ما غنثيق. انت باقا صغيرة، دابا تلقاي شي نقرا فين يغبر نحاسك، ودابا تعيشي الحياة ان شاء الله مزيان. هاد العلاقة بما انك لقيتي فيها الغش والكذوب من البداية ديالها، بمعنى ما كاينش واحد الاثار ديال الضرر ديال الولف ديال الحب ديال هذا، فهمتي؟ وقيلا ما عمرك تلاقيتي مع هذا الشخص. لا صراحة كنهضروا بحال هكا، ولكن عمرو ما تلاقينا. ايوا صافي، هذه حاجة مزيانه، هذه حاجة مزيانه، هذه حاجة مزيانه. ايوا الله يعوضك خير ان شاء الله سكينة، تحياتي ليك، مع السلامة. نهار كبير هذا. مرحبا مرحبا مرحبا، حتى البرنامج ديالنا كيحييك. مرحبا بك، مرحبا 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 مرحبا. نعمان، تحياتي خويا نعمان. الناس اللي كيشوفوا فيا دابا في التيك توك، كتشوفوا فيا حتى انا كنشوف فيكم، عرفتوا شنو غادي ديروا؟ اي واحد طالع عليه حدا السمية ديالي زائد suivre follow اضافه ولا ما عرفت شنو طالع عليكم تما، ديروها. اي واحد دابا حدا السي محمد السريري الفوق اللي طالع عليه متابعه ولا هذا، حيدها باش ما تبقاش طالع عليك هذيك. كلشي اي واحد طالع عليه يديرها، يحيدها. بمعنى اي واحد ما ديرش ليا اضافه يدير اضافه، باش une fois نبقى نفتح البث يطلع لكم نتوما الاولين. OK ولا ماشي OK؟ الصراحة بقات فيا، درت متابعه. مرحبا مرحبا. donc اي واحد ما دايرش follow يدير follow باش une fois نبقى نفتحوا البثوث يبقاو يطلعوا لكم نتوما الاولين. الصراحة تفكرت واحد البنت كنت باغي ندير لها واحد test، ما عرفتش واش راه تكون معنا في ال live دابا، اللي كانت معنا في ال guest البارح، ولكن نسيت حيت مشيت la salle مورا الفطور. حتى الا كنتي في ال live نقدروا نديروك بالليل، وإلا كان كاين عرس نديروك غدا ان شاء الله. OK، ندوزو لمكالمه اخرى ونقولوا الو. السلام عليكم. الو، السلام عليكم. oui، عليكم السلام، مساء الخير. مساء النور، فين مزيان بخير؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. كنتينا لاباس عليك بخير؟ الناس كاملين تبارك الله. كتسلم عليكم. انت شمالية العائله؟ آه. مرحبا بك. منين انتينا منين؟ انا من طنجة. من طنجة. شنو الاسم الاسومه ديالك؟ ندى. ندى. ندى، 22 سنة. 22 سنة من مدينة طنجه. اياها ندى، من بغيتي ديريها test؟ ندير test من واحد البنت تعرفت عليه حتى شي 8 شهور دابا تقريبا. 8 شهور تقريبا. والصراحة انا بغيت نتلاقى بيه حتى نعملو ال test، حتى شاكه في واحد الحاجه. شنو هي هاد الحاجة فاش شاكه؟ هو خدام في مراكش. وهو كاين في اكادير وعندهم دار في جوج، يعني عندهم دار في اكادير ودار في مراكش. دابا هو دابا بلاتي، الا خدام في مراكش راه عايش في مراكش. اه، ملي كيخدم في مراكش عايش في مراكش. وانت قلتي عايش في اكادير. اه، وشاكه باللي كيعمل لي سبب الخدمه، حيت كيغبر مثلا، كيغبر واحد 15 يوم بحال هكذا، كيقول لي راه كنت خدام. ايوا هذا راه مزوج، هذا ماشي غير. شنو الاسومه ديالو؟ شنو الاسومه ديالو؟ اسمه عبد الخالق، هو في عمره 92. 92، 92، عنده 34 سنه. OK، دابا هو خدام في مراكش. اه، دابا هو بمعنى عايش في مراكش، ولكن الاصل ديالو من مدينة اكادير. فين كيمشي؟ كيمشي بجوج. فين كيجلس بزاف، اكادير ولا في مراكش؟ حيت دابا هاد المدن اللي ذكرتي بجوج فيهم الزين، غير شنو هي المدينة اللي كيمشي كيجلس فيها بزاف؟ ولا اكادير معروفة مخلطه، المهم هو كيكون في اكادير بزاف ولكن كيخدم في مراكش. كيخدم في مراكش. OK، وانت انت وياه تلاقيتو ولا مازال؟ لا، باقي. باقي. هو كيكون من رمضان. وكيفاش كيخبر عليك 15 يوم؟ شنو هو نوع العمل ديالو اللي كيقول لك؟ هو عندهم فيرما. اها، وشنو الخدمه؟ كيحصد ولا اش كيدير؟ لا، هو كيقابل داكشي مع باه. هو اللي كاين هنا. ولا كيقابلها ما كيشدش التليفون كاع؟ كيشد، وانا قلت لك كيهضر معايا مثلا هي ديك الساعة مصاده، صافي كيغبر مثلا نهار كامل، فهمتي؟ اه، وملي كتسوليه فين غبرتي هذا اش كيقول لك؟ كيقول لي انا كنت في الخدمه، كنقول له صافي. كتقولي له صافي. اري لي ال numéro ديالو. 0 0 0 7 0 6 ايه. OK، انا راه شكيت فيه، هذا هو اللي مقابل ديك الفيرما، غير خدام عند دوك الناس داكشي باش تيغبر. والله ما نعرف، حنا نعرفو دابا شنو كاين. تعرفي شنو كاين؟ انا قايد مقدم، انا حدي نقول لك واش كيخونك ولا لا. يلا ما تهضريش. الله يكون خير. ان شاء الله. الو، السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا اهلا السي عبد الخالق، مساء الخير. كي داير استاذ؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ واقيلا فيقناك من النعاس. لا، لقيتيني غنعس. ياك؟ ايوا مزيان، الفلاحة كتبغي الناس يفيقوا لها بكري ما شاء الله. كي داير؟ لاباس عليك؟ كي غادي مع الصحيحة؟ كي غادي مع الصيام والقيام؟ كلشي مزيان؟ والله لاباس، الحمد لله. الحمد لله، نهار كبير هذا. بارك الله فيك. كي داير مع الصيام؟ ياك ما غالبك؟ لا، عادي. ايوا مزيان. قول لي، هاد الصوت اللي كتسمع دابا فايت لك سامعو ولا لا؟ لا. ما فايت لك سامعو. كتصنت السي عبد الخالق للراديو؟ عندك مع البرامج اللي كيدوزو في الراديو ولا والو؟ لا، والو. والو. donc نقدم لك راسي، معاك مصطفى المهراز، مقدم برنامج خطوة قبل الزواج. انت حاليا معنا على المباشر في الراديو على اثير يوناو الموجه 96.04. مرحبا بك معنا السي عبد الخالق. معنا عبد الخالق من مدينة اكادير، مستقر في مدينة مراكش. السن ديالك 34 سنة، هذه المعلومات صحيحه؟ احلى تحية ليك وتحية لناس اكادير، الناس الله يعمرها دار. عبد الخالق، كما قلت لك انت حاليا معنا على المباشر في الراديو على اثير يونا والموجه 96.04. الا بغيتي تسمع الصوت ديالك على المباشر يكفي انك دير هذه الموجه. جانا اتصال من عند واحد الانسة من مدينة مراكش، هي اللي عطاتنا الرقم باش نتصلوا بك. قالت لنا بلي انت وياها كتجمعكم علاقة حب، وبغات دير لك واحد ال surprise، وفي نفس الوقت عندها شي هضره زوينة في حقك بغات تبوح لك بها من خلال البرنامج ديالنا. عبد الخالق، انا غندوزها لك، مستعد تهضر معاها؟ شكون هذا اللي قلت لكم هاد الهضرة؟ ها هي راه كتسمع فيك دابا، انا غادي ندوزها لك، مستعد تهضر معاها؟ دوزو. بلا شك كنظن راك عرفتيها شكون. ما عرفتهاش شكون. او ما يمكنش عندك شي بنت في حياتك من مدينة مراكش؟ كاين واحد بنت في حياتي. ايوا راه هي اللي متصلة بينا. donc شنو الاسم ديالها؟ وما تذكرش الكنية الله يرضي عليك. هذه سميتها ندى. نادا، خليك معايا نشوف. لا، البنت اللي اتصلت بينا ما سميتهاش نادا. دوز عليها نهضر معاك. قبل ما ندوزها لك خصك ضروري تعطيني الاسم ديالها باش نتاكدوا بلي راه عليها من العلم كتهضر. واحد البنت من مدينة مراكش او لا، خليك معايا نتاكد. لا، البنت اللي اتصلت، انت من مراكش ياك؟ داكشي اللي قالت لينا، انت من مراكش، ماشي هي، هي من مدينة اكادير. لا، ما عرفتهاش. ايوا حاول تفكر مزيان، شكون هي هاد البنت اللي سارق ليها عبد الخالق القليب ديالها؟ تفضل. ايوا دابا يمكن لك دوز عليها نهضر معاها. قبل ما ندوزها لك، شكون متوقعها متصلة بينا على قبلك؟ انا ما كنعرفش واحد ساكن في اكادير. ومراكش؟ ايوا هي قالت لكم اكادير. لا، ومراكش عندك شي وحده في مراكش؟ وربما يكون غلط، داكشي باش كنسولك انا غير الاسم. عندك شي وحده في مراكش، اكادير؟ لا. وهاد البنت اللي قلتي لي منين هي؟ على هي دابا هي قلت لك، سولتيني السؤال اللي خصني نجاوبك عليه. هي دابا هاد البنت اللي انت كتهضر عليها هي شمن مدينة؟ طنجة. صافي، معقول، انسان معقول. ندى، السلام عليكم. وعليكم السلام. لاباس؟ عبدو، كتسمعني؟ اه، كنسمعك. والله ما تجيش تخطبني مور رمضان ونعقل عليك. كي داير، ça va؟ ça va الحمد لله، انت ça va؟ الحمد لله، الله يخليك. ايوا الحمد لله بعدا ملي صدقتي. ولا انت راك عارفه شنو كاين. كيف؟ ما عارفه والو، انا ديما كتغبر. فين كتغبر عليها نهار كامل السي عبد الخالق؟ غير عندي مشطون شوية مع الخدمه، وعندي راك عارف عندي خدمة ديال الزيتون، والزيتون هاد العام عارف كيفاش دايرين التوافق. شبعان ما. ماشي على شبعان ما، دابا هاد العام كاين فائض في الانتاج، فهمتي؟ نشوفك مثلا نخرجوا السلعة ديالنا وبزاف ديال الحوايج. اي والله يسر لك. وسيري تعاوني شويه، لبسي شي boots وسيري. لا لا. كيفاش لا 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 لا؟ وبغيتي يجي يخطبك، استغلي رمضان بعدا، سيري عاونيه، خدمي معاه واحد شويه، حيدي الزيتون وطحنيه مزيان، ها؟ ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله كونخي. اي والله يسر لكم ان شاء الله، الله يوفق. غادي نقول لك انا تقدم بالناس اللي كيسمعونا وسميتو راه كنبغي. حتى انا. oh my God، لا لا، الله الله. اي والله يخليكم بعضياتكم. واش غتمشي دابا مورا رمضان ولا ما غتمشيش مورا رمضان عبد الخالق؟ اه، ضروري ان شاء الله. مورا رمضان؟ اه. مثلا ثاني عيد، ثالث عيد، حيت دابا هي راه قالت لك بغات توجد، يعني باش توجد traiteur وداك الشيء اللي غتلبس وهذا، امتى؟ حتى قالت لي سولو باش نعرف نوجد، انا راه كنحشم. غادي ندوي معاك في هادشي. لا لا، غير قول ليها حنا بغينا، حنا والمغاربة اللي كيسمعوا دابا كاملين نشهدوا، يعني انت مثلا من هنا 3 ايام مورا العيد، نقولوا حنا سيمانه سيدي. اييه، بحال هكاك. ديك السيمانة اللي مورا العيد. تقريبا شحال دابا من مورا العيد بالضبط؟ ديك السيمانه. سيمانه بالحساب. آه. سمعتي يا ندى؟ سمعت. من هنا مورا العيد ان شاء الله بسيمانه راه غادي يجي يخطب فيك وغادي يتعرف على والديك ان شاء الله، وغيطلب ويرغب في يدك للزواج ان شاء الله للحلال. ان شاء الله يسلمك. وان شاء الله غديروا غير الخطوبة وغادي حتى تبقى تزيدوا واحد شوية عاد باش ديروا العقد، ولا كلشي غديروها؟ اللي بغات هي. ياك، انت شنو بغيتي يا ندى؟ انا صراحة بغيت داكشي خرفان زمان. هي ديما كتقول لي تجي، راه غادي نمشي، راه غنسالي ونمشي. قولي لي قولي لي. صافي ما عندك ساعة نهضر. ايوا صافي، الله يكمل عليكم بالخير. مع السلامة، تحياتي لك عبد الخالق، تحية لندى. مرحبا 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 مرحبا. الله ودي عبد الخالق منك لا تفكات هادي بالله، قالت لك خفان زربن. كلوات عليه بحال ديك اللوايه، عرفتوا ديك النبتة ديال اللوايه اللي كتحطوها في الشرجم كتلقاها كدور على الحديد وكتبقى طالعه حتى لعند الجيران. يا شوفوا لي بنات 2004، بنات 2004 كتب داكشي خفن زربن، خفن هاشتاغ خفن زربن، كلشي كتب لينا في les commentaires خفن زربن. يلا كلشي بغيت نشوف في les commentaires غير خفن زربن، dièse خفن زربن. إيه لوات عليه لوات عليه لوات عليه مسكين، كان الله في عونه. إنا لله ودي أحمد. اش قالت ليه اش قالت ليه؟ خفن زربن. من حقها من حقها من حقها خفن زربن. oui عليكم السلام نعمان، تحياتي. ça va لاباس بخير؟ بلاتي بلاتي خوت تكبيس، انا حسابني غنكون وصلنا شي 203 7500 واحد في ال live، كلشي ضرب في الشاشة، عطيونا مليون تكبيسه في 2 دقائق. مرحبا بك، نهار كبير هذا. الله يبارك فيك. الله يطول لي عمرك. شكون معنا؟ علينا وعليك وعلى جميع المسلمين، الله ينورك. مرحبا بك. معك آية، ماشي انا وصاحبتي اللي بغات دير ال test، ولكن بعيدة عليا واحد شوية. تحياتي خويا. وفين هي دابا؟ ما كايناش على برا المغرب. اها، وكتسمع دابا؟ هي كاينه معنا في ال live؟ في ال live. اها، وشنو قالت لك ديري ال test بلاصتها؟ دابا هي مسكينه دازت واحد la relation خايبة. اها، كانت فيها شي 3 ans وهي ما صدقش هذاك الولد اللي معاها. OK، ودابا بغات تجرب هذا اللي يلاه عرفاتو 4 mois. يلاه عرفاتو 4 شهور. اها، ايوا هي ساكنة في الحاجب. الحاجب. اها، عمرها 22 عام. شنو الاسم ديالها؟ آية. آية. اييه. اها، وهذا اللي عرفات دابا شنو سميتو؟ سميتو مهدي. مهدي، كاع اللي كيكون سميتو مهدي. الله يعمرها دار. منين؟ عمرو واقيلا 23 ولا 24. اييه. منين هو؟ هو مكناس. مكناس. شحال وهي ومهدي مع بعضياتهم؟ 4 شهور. 4 شهور. فين تعرفوا؟ في مواقع التواصل الاجتماعي صح؟ التواصل الاجتماعي. هي فين عايشه؟ هي عايشه في الحاجب، ولكن دابا ما كايناش. قلتي لي عايشه على برا. ما نقدرش نقول الدولة فين كاينه دابا. وينو على ما تقدريش تقولي الدولة فين كاينه دابا؟ مالك غتقولي لي دوار شنو بلاصة فين كاينه؟ في الامارات. هكاك. وعلاش ما قدرتيش تقولي زعما فين كاينه؟ حيت هو ما قالش لي راها على برا. وشنو قايله ليه؟ قايله لي راها في الحاجب، زعما ما قالتلوش راني تما. وكيفاش كتهضر معاه appel vidéo وداكشي زعما؟ لا كتدوي على طول معاه appel vidéo داكشي، يلاه مشات اصلا ما عاق بها ما حتى شي حاجة. donc هي مخبعه عليه. اييه. لا ما نقولهاش ليه انا، ما غنقولش ليه باللي راه زعما هي في ما داكشي، انا غير بغيت نعرف بعدا زعما فين كاينه وصافي. اييه صافي. قلت لك زعما كيفاش ما عاقش بها باللي راه ما كايناش في المغرب؟ هما اغلبية كيهضروا appel vidéo في واتساب، ما كيهضرش معاها كاع appel عادية، ديما appel vidéo في واتساب. وكيلقاها جالسة زعما غير في الدار على طول. هي اصلا غير في الدار ديما. وما كيسولهاش زعما فين هي ماماك فين باباك؟ لا si كيسول كيفاش كيبغي امها ولا شي حاجة، كيصون عليها في التليفون كيهضر معاها عادي. وما كيقولش لها دوزي لي امك شي مرة ضروري؟ لا. donc هذه عارفه صواريها ياك؟ الله يعطيها الدل. عرفي لي النمرة ديالو. ايه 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 ايه. OK، انت فايت مشيتي للامارات انت؟ لا لا الله يستر. كيفاش الله يستر؟ اذا صاحبتك دابا الله، اذا دابا صاحبتك، اذا دابا صاحبتك شنو كيفاش الله يستر زعما؟ هي راه صافي. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا وسهلا، اهلا اهلا سي مهدي، مساء الخير. الله يحفظك. كي داير هذا الراجل؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الله يحفظك اخويا. نهار كبير هذا، رمضان كريم. الله يحفظك اخويا. الله يدخل عليك هذا الشهر العظيم بالصحة والسلامة وبطول العمر وبشي حجة للوالدين إن شاء الله. الله يحفظك اخويا. كي داير مع الصيام، غالب ولا مغلوب؟ ايوا. تعادل. التعادل. الحمد لله، الحمد لله. نهار كبير هذا. معنا مهدي من مدينة مكناس، السن ديالك 24 سنة، 23، هذه المعلومات صحيحة؟ اه صحيح، علاش؟ أحلى تحية لك. هذا الصوت اللي كتسمع دابا فايت لك سامعو ولا لا؟ لا، ما فايتليش سامع. جميل جدا. donc نقدم لك راسي، معك مصطفى خفان، مقدم برنامج خطوة قبل الزواج. انت حاليا معنا على المباشر في الراديو على اثير يونا والموجة 96.04. مهدي، جانا اتصال من عند واحد البنت، OK، حتى هي كذلك من مدينة مكناس، هي اللي عطاتنا الرقم ديالك باش نتصلوا بك. للاشاره، معنا كتسمع فيك دابا. قالت لنا بلي انت وياها كتجمعكم علاقة حب، ويعني بغات دير لك واحد ال surprise من خلال البرنامج ديالنا. مهدي، انا غندوز عليك واش خويا حتى شي وحده من مكناس. ما يمكنش. تنهضر معاك باش نعرف حتى شي وحده من مكناس. واخا، عندك اصلا شي بنت في حياتك ولا انت célibataire؟ شنو؟ عندك يعني شي بنت في حياتك ولا انت célibataire؟ لا، عندي بنت في حياتي. ايوا راه هي اللي متصلة بينا، كتقول ما عنديش. لا لا، ماشي هي. كيفاش ماشي هي؟ ايه زعما ماشي من مكناس. هذه مسكينه شي وحده طايحة على راسها. او ما نعرف. واخا، هذه اللي كتهضر عليها انت، شنو مدينة فين كاينه؟ كاينه في الحاجب. الحاجب، ما شاء الله، طايح على اييه. شنو هو الاسم ديالها بدون ذكر النسب؟ لا لا، ما نقدرش. غير الحرف الاول باش نتاكدوا، غير الحرف الاول. سميتها غنقول لك، غنقول غير نعطيها لك انا كاع. لا لا لا، بالعكس، حيت دابا هي ملي اتصلت بينا حنا عطاتنا الاسم، يعني ملي كيتصل بينا، شوف الى حداك الراديو ديال الموجه 96.04 باش تعرف ال concept، يعني ملي كيتصل بينا حنا شي شخص كيقدم لنا راسو هو الاول، فهمتي؟ المدينة راه هي، وعطينا غير الحرف الاول باش كيبدا الاسم ديالها، غير الحرف مثلا برافو عليك. donc كتهضر على ايه. اييه. كتثق فيها مزيان؟ كتثق فيها ثقة العمى في الظلمة؟ كنثق فيها. الله يخليها لك، وراه هي اللي متصلة بينا، انا غادي ندوزها لك. وقيلا راه شوف ملي سمعات قلتي سميتها راه بحال سخفات، راه غير صاحبتها اللي غتهضر بلاصتها. هضري يا صاحبتها. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. مهدي، راه هي اللي عطاتني اخويا نصبر. ما عطاكش المصيبة. راه دابا شوف، راه غير حيت كانت حداها وسخفات ملي قلتي السمية ديالها، ولا ما عرفت عيطات لها ما ولا شي حاجة، راه مشات لعندها. الله يخليكم بعضياتكم. شوف راه بنت الناس ومعقوله، وشوف قالت لك باللي راه كتثق فيك ثقات العمى في الظلمة، يعني حتى انت كتثق فيها. ايوا الله امتى ان شاء الله ناويين ديروا شي عراسيان؟ مش ناويين نتزوجوا ان شاء الله؟ نهار نوي ان شاء الله حتى الاول. عيط عليا في هاد النمرة هادي، صافي؟ مرحبا. يلا تحياتي، مرحبا السي مهدي. وقول لي شنو هي الدولة اللي كتحلم انك تمشي ليها ان شاء الله؟ خويا ما تنحلمش. لا، تسافر ليها، تسافر ليها. شي دولة بغيتي تسافر ليها؟ في اوروبا، امريكا، في دول الخليج، يعني شي دولة بغيتي تمشي تزورها. اوروبا، شمن دولة بالضبط؟ شمن دولة بالضبط؟ والله ما كذب عليك، المهم هولندا. هولندا، مزيان، اللهم يسير. يلا مع السلامة مهدي، تحياتي ليك. مرحبا مرحبا. سلكتك اودي الزغبيه، سلكتك. ها؟ كيقول لي واحد الراس نقول ليه الحقيقة، ابقى فيا الحال. لا لا اختي، انا ما كنفضح حد، انا اللي ما كاين مشكل. مرحبا مرحبا. قول لي قول لي قول له قول له قول لي قول لي كنتي تقول لي. لا لا خو، دابا هذه اللي قلتها لي غادي تولي يعني انا كنبقى طرف ثالث. انا ملي كتصل بيا شي وحده، كنتصل انا بشي واحد، انا كنبقى طرف ثالث. يعني انا الهدف ديالي ماشي هو نفارق، انا الهدف ديالي ماشي هو نفارق واحد جوج، انا الهدف ديالي هو نكشف الحقيقة ديال هذاك الشخص اللي متصلين به، واش كيخون ولا ما كيخونش. اما الا جيت راه هادي وهادي، مازال كنقدر نقول الا كانت شي وحده كذبات عليا في السمية وعصباتني، خلاتني واحد 10 دقائق كنشحف، عاطيني سميتها غلط وخلاتني كنهضر على السمية اللي عطاتني وهذا، هذيك حتى الا فارقتها معاه ما كيبقاش فيا الحال، حيت اصلا دارت ليا خدمة، اذا ما بقيتش فيها انا داكشي باش ما تبقاش فيا هي. اما كاش غنقول لك بيناتهم تربي يهديها ولا هذا. هو صراحة دول الخليج راه ولات واحد السمعة. اللي هي سمعه مغلوطة. راه فعلا واحد النسبة اللي مشاو لتما كيديروا فعلا واحد الافعال اللي ما مزياناش، ولكن راه فعلا كاينين بنات الناس وكاينين ولاد الناس. راه دابا الا جيتو تشوفوا راه كاينين الدراري في دول الخليج اكثر من البنات، وكتلقاهم خدامين. واش الدراري غتلقاه حتى هو سميتو، يعني كاينين بنات الناس اللي خدامين تما في des postes في الدولة، خدامين في مناصب زوينة، كتلقاهم خدامين في مكاتب، بزاف ديال الحوايج. ولكن البعض وسخ السمعة ديال هذيك البلاصة ملي كتشوفها. اش غنقول لي انا؟ ما كنت تقول لي قول لي هنايا سوقي انايا مخدم. نتمناو خير، نتمناو خير، نتمناو خير. وانتم راه واحد الشلابيه. قول لي خاصو يعرف يا اللي ما تعاود من نيتكم اخوت. خلينا ندوزو لمكالمه اخريه. ما صدقتيش اخاي. دير كاين شي modérateur في ال live؟ الا كاين شي modérateur في ال live مختفيه مايسترو، الا كاين شي يكتب لي بلي راه كاين. عينو نشوفو واش هنا فين هو، فين كي غادي ندير لكم ديك ديال سميتو ال sondage، وانتم قولوا بغيتو نقولها ليها نصوني عليا الاولى تما تعاود نقولها ليها انا مالي انا. ديري ديك ديال ال sondage، ال sondage فين هو؟ نقول ليه ما نقوليش فين هو ال sondage. ها هو ال sondage rapide démarrer. ها نتوما بغيتو نقول ليه ضحكوا، ما بغيتوش نقول ليه بكيو، بغيتو نقول ليه ضحكوا، بغيتو ما نقوليش بكيو. ديروا هاد الايموجي. شتو ما كيتحركش. هنا في هادو، وركوا على هادو، في هادو اللي الفوق ما كيتحركش. وشنو خصنا ندير بعدا؟ واقيلا ما درتوش هو هذاك ياكو. كلكم كضحكوا. كيفاش كيدار هذا ال sondage rapide؟ شتو ما كيتحسبش تما، ما فهمتش، باقي zéro. خدام ويلي بلا ندخل من شي live اخر، من شي تليفون اخر. غندخل من هنا نشوف السي محمد السريري. السي محمد السريري فين هو live؟ والله لا أو هنا ما كيتحركش، هنا تحرك الصراحة نقولوها ليه. دابا عاد خدم، دابا عاد خدم خوت. والله ما نقول ليه بالله، قسم بالله العظيم ما نقول ليه. نتوما راه واحد الشلابيه، نتوما واحد السوسه. انا لله ودي احمد. شوف انستغرام ما فاهمين والو. اجيو تشوفوا انستغرام ما عندهمش ديك ديال ال sondage. عيط les commentaires. شوفوا انستغرام ميتين بالضحك، ما فاهمين حتى شي حاجة. ما كاين لا sondage في انستغرام لا والو، لقيتهم les commentaires الضحك ما فاهمين حتى شي حاجة. الو عليكم السلام، لاباس بخير؟ كي داير مع الصحيحة؟ كلشي مزيان بيناتهم؟ برافو عليكم، هذاك الشيء اللي كاين. نهار كبير هذا. oui اختي العزيزة كنسمعك. استاذه لاباس بخير؟ استاذه ندوزو المكالمة اخرى، هذه مشى لها ال réseau ولا ما عرفتش وقع ليها. الو عليكم السلام، لاباس بخير؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله، الله يبارك فيك. نهار كبير هذا. الله يطول لي عمرك. مرحبا مرحبا، نهار كبير هذا. عافاك ممكن بغيت ندير test لواحد السيد تيكون في الناظور. الناظور؟ نديرو ليه. شنو السمية ديالك؟ ابو بكر. انا سميتي اميمة. اميمة، اميمة حتى انت من الناظور؟ لا لا، انا من مكناس. من مكناس. وشحال في عمرك؟ 30 عام. 30 سنة. هو سميتو أبو بكر. أبو بكر من ناظور. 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 شحال في عمره؟ 38 عام. 38 سنة. شحال انتو أبو بكر مع بعضياتكم يعني؟ تقريبا عام وخمس شهور. ما شاء الله. والعلاقة ديالكم فين وصلات؟ ايوا حنا تنقولوا بلي زعما غادي. يجي لدارنا يتخدم ليا، وانا بغيت نتاكد حيت هو déjà خدام تما في الناظور. Mais هو الوالدين ديالو وداكشي كاينين هنا في مكناس، mais ديما تنقول حيت ما تيجيش بزاف من هنا لمكناس، تيجي مرة في الشهر، مرة جوج مرات هكا في الشهر، mais تنقول زعما تقدر تكون شي حاجة تما. تقدر تكون surtout الناظور. عري لي النمرة ديالو، عري النمرة ديالو. ايه، شحال؟ والله راه بحال الناظور غادي 14، ما عرفتش واش 14 ولا 17. OK، donc انت كتشكي فيه شي شوية ولا والو؟ كنشك فيه شويه، خصوصا مؤخرا ملي كان جا كنت لقيت بان في التليفون ديالو داير appel لشي بنات بال privé. Privé دا راه بلوكاوه، داكشي باش داير لهم privé. طلعوا ليه في الراس، طلع ليهم في راسهم بالكذوب. الريفي 31. معنا أميمة من مكناس، السن ديالها 30 سنة، بغات دير test لأبو بكر من مدينة الناظور، السن ديالو 38 سنة. هو ريفي ولا غير عايش في الناظور؟ لا، هو مكناسي، غير عايش في الناظور، خدام في الناظور. OK. المرة الأولى ما جاوبناش أبو بكر، donc فين تلاقيتي معاه؟ فين تتلاقى. OK، جاوبنا يا أبو بكر، جاوب. الو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. اهلا اهلا سي ابو بكر، مساء الخير. كي داير هذا الراجل؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ الله يطول لي عمرك، رمضان كريم. الله يحفظك. الله يدخل عليك هذا الشهر بالصحة والسلامة وطولة العمر ان شاء الله. امين امين. ياك ما فيقناك من نعاس السي ابو بكر؟ لا لا لا. ايوا مزيان. قول لي، هذا الصوت اللي كتسمع دابا فايت لك سامع ولا لا؟ لا خويا. كتصنت للراديو ابو بكر؟ عندك مع البرامج اللي كيدوزو في الراديو؟ لا؟ لا. مرحبا واهلا بك. نقدم لك راسي، معك مصطفى المهراز، مقدم برنامج خطوة قبل الزواج. انت حاليا معنا على المباشر في الراديو على اثير يوناو موجة 96 04. ابو بكر من مدينة مكناس، مستقر في مدينة الناظور، السن ديالك 38 سنه. هذه المعلومات صحيحه؟ خويا، ما عنديش الوقت دابا. نعم. هنيك اخويا في هاد البرامج والسلامة. لا، راه عندنا واحد المكالمة كتخصك، مكالمة كتخصك من عند واحد الانسة من مدينة الناظور، OK؟ الله يهنيك خويا، السلامة. بلاتي ندوزو لك السيدة اللي متصلة بينا على ودك من مدينة الناظور. ذهب ولم يعد. اختي العزيزه. نعم. سمعتي كل شيء، هذا ما بغاش يهضر. واخا، شكرا. مرحبا بك اميم، الله ودي، مرحبا، الف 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 2600 مرحبا. شكرا بزاف. مرحبا مرحبا، مرحبا مرحبا. الله والعلم لله. شتي بحال هذا ملي كيدير الواحد بحال هكا راه كيسلك راسو. كان خلاط ما غاديش نحكمو عليه، خلاط كان معقول ما نحكموش عليه، يعني ما خفيه لا يعلمه الا الله. هكذاك ندوزو لمكالمة أخرى. عطيونا التكبيس، عطيونا التكبيس، واللي ما دايرش إضافة في تيك توك يديرها، اللي ما دايرش إضافة في انستغرام يديرها، واللي ما دايرش إضافة في كيك يديرها. الله، كتاب حياتي يا عين. احسن سيمو، احسن برنس. سهام هادي ديالنا. اوه الله الا شطاري يا سهام، شطاري يا ناري، نشوفك ونديماري. رمضان كريم، لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ العائلة الصغيرة لاباس؟ كلشي هو هذاك؟ شنو كدير لشعرك؟ كندير ليه زيت روتسي. هذا دارني والعلم لله. يلا سيرو ندوزو لمكالمات اخرين. شو بغيت نجاوب هاد المكالمة ولا نقطع عليها؟ يلا باش تعرفوا، غير باش تعرفوا بلي راني كثرت من الماء، وملي كتكثر من الماء راكم عارفين. ولك الو.